ولكن الماتش وفين غادي نحس effectivement بان كاينه شي حاجة qui ne va pas. راه لا يعقل سي عادل، راه حنا تفرجنا في الكره ملي كانت عندنا 10 سنين، لا يعقل وما عمرها وقعت في التاريخ كره القدم المغربية يخرج لاعب ويطالب الجموع العامه. واش فهمتي اش كنقول ولا ما فهمتينيش؟ لا، شرح لي. هنا لا، انت اللي غتقول لنا كيفاش لاعب كيخرج يطالب الجموع. تفاجئنا انا وبالعودي باقي عاقل. انا قلت لك ماشي الاختصاص ديالو. الجموع العامه، قلنا او وما درتو معاه والو. لا، انا جايك علاش ما درنا معاه والو، احنا جايك علاش ما درنا. قول لي. كتكلم على اوناجم لانه oui، كنتكلم على سي اوناجم. خص دار جمعه عامة باش نديروا كذا كذا. واش فراسك سي بالعودي، سي اوناجم راه هو اللي دخل مول الريحة لل terrain، واخا انا عندي موقف من هذيك القضية ديال الدخلة ديال الريحه. واش في اخبارك هذه ولا ما في اخباركش؟ donc حنا ملي خرج هذا اللاعب هذا وقال هادي، وحنا كنعارفوا السي نجم العلاقات ديالو وكنعارفوا كل شيء، قلنا tiens، هذه الحالة الاستثنائية اللي كتعيشها نادي الوداد الرياضي، هذه المشاكل اللي كنعيش الوداد الرياضي، وحفاظا le groupe وحفاظا، علاش كان عندنا امل كبير ان نلعبوا ال troisième place، لحقاش الوداد كانت ديما لعبه على الالقاب وغتبقى ديما الوداد لعبه على الالقاب وغتبقى الوداد ديما كبيره، بغينا ولا كرهنا. واش ولات كان الوداد كنا كان غير الاسم ديالها. انا باقي كنعقل، قال لي سي توشاك الله يذكره بخير واحد الكلمه، قلت له ما كاين لا visionnage ما كاين لا، قال لي ايه، احنا الوداد راه عندنا اسم تاريخي، عندنا احنا الوداد راه grand club، راه الفرقة اللي غتجي هي اللي غتفكر ليا. donc حنا كان غير ذاك الاسم ديال الوداد وهذه كانت يخلع فراقي كيفاش غادي نخسر، وكان عندنا امل ان نكونوا في troisième place وبقينا متثبتين بذاك الامل وتثبتنا حتى بالامل ديال ال qualification ديال Champions League اخر لحظه. ولكن ملي ولات كنسمعوا شي حوايج وكنشوفوا شي حوايج وناس عندها مصالح وناس عندها في الوداد وخرجت كتكلم وخرجت كذا، قلنا tiens، كاينه شي حاجة ماشي هي هذيك. كاين الناس اللي كتحلف بان الوداد ما باقيش يفرحوا الوداديين، وهذوك كيدعوا انهم وداديين. السي عادل، حسينا كاين مشكل. غيجي شي واحد غيقول لي donc انت ضعيف التسيير لحقاش خليتي الفرقة ولا خليتي اللعابه داجرين شي حد ولا هادي. لا سيدي، راه الوضعية اللي خدا فيها عبد المجيد المسؤولية ديال الفريق راه في وضعية استثنائيه، راه ما يعرفها غير اللي عايش وسطها. oui. اما الا كنتي على برا راه غتقول هذا الكلام ساهل. سي عبد المجيد، اسمح لي باش يعني نفعلوا معك النقاش. donc ملي حسيت، اسمح لي سي بالعودي نكمل الفكره، ملي حسيت بان الفرقة هي اللي ولات كتضرر وهاد الناس جاب لهم الله راه تيضربوا في عبد المجيد وهما راه كيضربوا في النادي، donc انا قلت tiens، هادشي خصنا نحبسوا عليه. وكنا تنقول واحد القضية والوضع ديال الوداد في هذا الوضع هذا كامل وباقا مكلاسي الوداد quatrième، donc كون كانت الوداد en bonne forme راه تبارك الله ما عرفت فين غادي تكون. donc هنا وليت نحس بان النادي اللي مقصود، اما انا نتضاعف في حق الوداد وتحملت المسؤولية اللي ما قدرت تحملها حتى شي واحد في واحد الوقت، وباش يجي شي واحد يقيس الوداد، لا، stop، هادشي علاش خرج. واش كتعتبر ان التصريح ديال اوناجم غير بريء؟ اه شوف. لان تكلمتي عليه وقلتي بان عطى اشارات، معنى عطى اشارات انتم فهمتوا منا اشياء بان داك الشيء ماشي عادي، وحنا قلنا بان لاعب يخرج يتكلم على جموع عامه، عمر في التاريخ سمعنا شي لاعب قال خاص تعقد الجموع العامه. donc واش نتوما كما قلتي بالعلاقات ديالو فهمتوا بان كاينه اشياء اللي دفعات ان ونجم يدير ذاك التصريح؟ غادي نجيك من الاخر. وعلاش ما عاقبتوش؟ راه قلت لك علاش ما عاقبتوش، راه انت راه ما بغيناش نعاقبوه حفاظا على ال groupe، وكان عندنا امل نكونوا في troisième place كان هاتي، وما بغيناش نخرجوا مساكين على برا، وكنا تنقولوا في هذه ال saison غادي تكون نظرية اخرى في التسيير، غتكون معاملات اخرى، كنا غنعاقبوه في الاخر la saison. مزيان. ونزيدك، ملي جبتي لي هذا اللاعب، انا تنقول لك اليوم، انا تنقولها، كاينين اللعابه في الوداد اللي ما يستحقوش يلعبوا دابا في الوداد، كاينين اللعابه اللي في الوداد اللي ما رجعوش الخير والاسم اللي دارت لهم الوداد، كاينين اللعابه في الوداد اللي تيولاو تيقلبوا على المصلحة الخاصه، عادي شوف المصلحة ديال، كاينين اللعابه اللي ولاو تيقلبوا على الماتش اللي يلعبوا والماتش اللي ما يلعبوش. هادشي خطير. ماشي خطير فوق خطير. شي خطير هادشي كاين. راه كاين اللعابه اللي مشاو عندهم تيقول لهم انتم غتمشيو في حالكم، انت راك فيها، انت تدفع ال litige، انت غتشوف ال litige اللي غادي يجيو les mises en demeure اللي غادي يجيو. هادو اللي كيقولوا هادشي غنقولوا في الوقت ديالو. وهو الوقت ديالو. لا، الوقت ديالو لا، ماشي دابا. راه كاينين اللعابه قلت لك اللي ولا تيختاروا المقابلات اللي لعبوها. oui، وهذا هادشي حسوا الجمهور، حسوا انه ما يمكنش. ما يمكنش. الوداد بالسميات وبالاسماء وباللعابه، كتشوف بعض المقابلات هو كيفاش هاد اللعابه واش فاقوا الصباح ولا زرقين؟ وهيلي ما يمكنش. وانا قلت لك عطيتك ثلاثة المقابلات، نساو وحنا المقابلات الاخرين. انا تنعطيك غير l'aller-retour الترجي وتنعطيك aller ديال ما يمكنش. وانا نجيت اكثر من هذا. علاش قلت لك ان التمسنا الاعذار؟ اللعابه، العذر ديال البدني والعذر البدني في les statistiques ديال GPS كانوا لعابه اللي واقفين على les fractures، donc التمسنا العذر. La densité ديال les matchs اللي كانت راه elle est insupportable. Oui. قلنا ما كاين مشكل، ولكن ملي ولاو تيخرجوا شي حوايج وكنا ما نقول حتى الاخر وغنحاسبوا الناس عليهم. وماشي غير لعابه، كاين الناس اللي عندها مصالح دخلت في هذا الشيء، اللي عندها مصالح وعرفونا علاش. pour la simple raison.